برضو، كرة وعماير. وفي مجموعة تانية من الصيادين اهو. البحر في منتهى الجمال، والهواء على البحر في منتهى الجمال. يلا خلتكم تصيفوا اهوت وانتوا قاعدين في البيت. مش بس كله غسيل مواعين، الناس اللي زهقانه من غسيل المواعين، لا في حاجات حلوه تانية نعمل، ومش كله طبيخ وغسيل وتنظيف. يعني من وقت للتاني كده نروح عن نفسنا كده ونجدد حياتنا، نحس كده ما نروح البيت نحس كده بنشاط وحيوية، ونفسنا تكون مفتوحة لشغل البيت من تاني. وواحد بتاع فلول اهوت، ربنا يرزقه، جايب الفلول وعمال بيعملها بالغربال اهو. الناس دول بيكونوا غلابة قوي، يعني بيتعبوا. بسم الله ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. ودي أدوات اللي بيجيبوا بها الخلول من البحر اهو. اهو ما شاء الله، ربنا يرزقه يا رب. ازيك يا حاج؟ ربنا يرزقك. ومركبة هناك اهي. يلا بقى، زي ما انتم شايفين كده البحر وجماله. وادي الشبكة اهو بتاع الصيادين، جزء منه على الشط اهوت، والباقي هو بيجروه جوه البحر. البحر الجميل، بحر بورسعيد، بورسعيد الجميلة. وكل محافظات مصر كلها جميل. المحافظات اللي انا زرتها برضو كل محافظة لها ميزة عن التانية. بسم الله ما شاء الله، الواحد مش عايز يروح. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.